اما طلقوها التلفشن والحسين اخذشن. هسه قاعد افتر بالحجر الصحي، اريد اللي مرة بيها كورونا، وحق ابو الفضل العباس ماكو. بس شباب باعوا الغرف، بس شباب، بس شباب البيهم كورونا، بس شباب، ولا مرة طب داعش. بس احنا متنا، صارت مظاهرات بس احنا متنا. اي والقران مو شقه. وهسه كورونا بس الشباب بيهم كورونا. زين انتم شنو ماخذ تعقد من الله؟ خرب عرض، طرقوا على التلفشن، كورونا ما صابت. راح نخلص العراق بس نسوان ولا زلمة بيه. اي والحسين كورونا ما طخت لها ولا مرة، بس احنا نموت. ترى هاي مصيبة. شو مسويت لله انت؟ مسويت له سحر؟ مسويت له سحر مو علي السحاره؟ ما اعرف شنو. القران كارثة هاي. باع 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 باعوا الغرف، بس زلم ولا مرة، طرقوا على التلفشن. ماكو هيك مصيبة عمي، والقران ماكو هيك. طرقوا على التلفشن والحسين ياخذ عمي، خلينا.